عليكم اعزائي المشاهدين في حلوة الأحباب مع شيف زكية. اليوم عندنا موديل هو لو كوكياج. نسيو نقدموا المقادير التالية. عندنا 2 كيلات لوز، 2 كيلات لوز نديرو كيلو سكر كلاص، وعندنا البيض ولا فاني والكولورون في لافارس. عندنا للتزيين بيستاش، العسل، لا باداموند، حبيبات عقاش وناكري، بلا ما ننساو امولغون. ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله. عندنا اللوز، كنا كيلنا اللوز نفس الكيله اللي تكيلي بها اللوز كيلي بها السكر. نزيدو شويه لافاني، واحد المغرفه، نزيدو الكولورون. هنا نخيرو كولورون فيغ، ان فيغ بيستاش باش نخلطو كلش مع بعض. نحو هادو، دركا حطينا 2 كيلات لوز، قلنا كيلة سكر، حطينا لافاني وحطينا كولورون فيغ بيستاش، يعني في لو فيغ انت خيلو اللي يعجبك. هنا في هاد لا روسيت تجي دو كولور، سوا تجي فلو غاز نديروها باللوز نورمال، الا درنا في البيستاش، الا درنا لا كولور بيستاش نكملوا المكونات اللي درناهم في الديكور في البيستاش. يعني انت تبعي واش عندك لوز ديري في الغاز، عندك الغاز بلا بلون، ما عندكش ديري. انا خياط البيستاش درت لا كولور بيستاش. دركا توجور عندنا البيض، كي تكون كميه صغيره البيض ما نديروش كامل البيض، نخلطوا البيض ونشوفوا شحال نحتاجو. معليش مغرفه صغيره. ممكن الحبه تكون كامله، ممكن نخصو بالعقل باش ما يجراش الحبه. الا كان الكولورون تخصي نزيدو، كيما هنا هاي مخصوص شويه لا كولور، نزيد شويه. نزيدو تاني شويه بيض، البيض توجور بالعقل، وخلطي مليح. كما قلت لك على حساب لا كولور، على حساب اللوز تاعك، على حساب الديكور. كيما انا خيرت الفيغ باش ندير لو بيستاش. ما عندكش البيستاش ديري لوز، ديريه في الابيض ولا في الغاز، يعني باش تلصقي الالوان. دونك سي بون، ما لازمش تجيك طريه بزاف وما لازمش تجيك يابسه. كيما هنا يا ربي الحبه تاع البيض ما كملناهاش، نعجنو مليح باش الكولورون يدخل. اللوز تاعك يكون مرحي رقيق. دونك سي بون، كملنا. نجوزو باش نخدموه. نغسل يدي. نمسحو لو تابي تاعنا. عندنا هنا تابي سنيوه،
عندنا حلال، اللوز تاعنا، كيما راكي تشوفي لو فيغ راهو، العقل، عندك امولغون لازم يكون غون، توجور كي تقطعيه باش تجيك الحبه مساويه. نكملو، كملي الحبات تاوعك حتى تخلص لك لافارس تاع اللوز. الكاطو تاعنا راه واجد، دوك نحطوه يطيب مده 4 ساعات على درجه حراره 160، ومن بعد نشوفوا كيفاش نكملوا لا فينيسيون. بعد ما الحلوه تاعنا راهي بردت، لازم تكون بارده، نبداو في لا فينيسيون تاع لا فينيسيون. بسم الله. عندنا لا بادامونت تكون لا كولور على حساب كما قلنا، الا كان في البيستاش لا كولور تكون بيستاش، كنا في البلان ديري في البلان، كنا في لو غاز ديري لو غاز. المهم انا تبعت لو بيستاش تاعي وتبعت لا كولور. نحلو لا بادامون تاعنا، باش نفينيو الحبات. ماما سي بون، نفس المول اللي درنا به نقطعو. سنجيبو لنا سيات باش نبداو نفينيو. هكذا يعني ننصحك تكون بارده، تكون بردت لك، سينا الا ما بردتش لا بادامون تاعك راهي تذوب. شحال كاين؟ 6 عندنا 6. نزيدو حبه ونبداو نفينيو. ناخذ لا بادامون تاعنا نعاودو نرجعوها. دوك نبداو واش عندنا البيستاش هذاك اللي قعد اللي كان نقطعوه، ما نرحيوهش، نقطعوه دي بتي مورسو هكا باسكو ما نحتاجوه يكون الحبات يبانو. الا كان لوز قطعي لوز، يعني كل واحد الامكانيات تاعو، مي دو بريفيرونس هاد الحلوه لازم تجيب هكذا. انا خليت باش تشوفوني، كاين ما على بالوش اون سي جامي ما شافش يقول بلي رحاتو، انا سبيسيالمون قطعتو. دوك نبدا نفيني.
هكذا نورمالمون سي بون. نطمو، نبدا فيني نطمو بشويه عسل. هاد البيز شويه عسل ماشي بزاف. شدوا الحبات تاعنا، نديرو ان بانسو تدهني كاع الحبه. دوك حنا باش نفينيو كامل نديرهم على ضربه باش نفينيو ديريكتومون. سي بون. بعد الحبه هكذا تطوي وتقطعي بالموس. هادوك البراج اللي يتقعدوا نزيدو الحبه الثانيه. تبرجي تبعي هذا ستانغاتو لو كوكياج كي تشوفي على حساب الشكل تاعو. كما قلت لك توجور تبعي لا كولور، نانسيستي على لا كولور هكذا باش نفينيو نكملوا الحبات تاعنا. هكذا دوك هذاك الفراغ اللي قعد نعمروه بالبيستاش. نكملوا الحبات تاعنا كما راكم تشوفوا. هذا الكاطو سهل ماشيش الوقت، ويعني اي وحده تقدر ديرو، ماشي شرط تكون لازم تكون بروفيسيونيل ولا، يعني سهل كي واحد يتبع الطريقه برك ولا غوسات يجيه كل ساهل. هكذا انا كملنا الحبات. درك نعمرو هذاك البيستاش اللي قعد، انا نعمر بيدي باش تعرفي كيفاش تلصقي الحبات. ها هم درك هكذا باش الحبات على سبيسيالمون قلت لك لازم تكوني تقطعي الحبات باش يجو الحبات تاع البيستاش باينين هكذا. دوك نوجد الصحن التقديم تاعي باش نحطهم ديريكتومون. راني كملتهم هكذا. من المستحسن ما ترحيش البيستاش تاعك هكذا. هكذا راني كملت الحبات تاوعي. دوك نحطهم في صحن التقديم. ومن بعد تشوفونا بعد الفاصل في صحن التقديم. اعزائي المشاهدين الحلوه تاعنا كيما راكم تشوفوا لا فينيسان كملناها. تبعنا لا كولور، نقول لك كيما تبعنا درنا لا كولور فيغ تبعناها بالبيستاش. الا درتي اللوز ابيض تبعيه بلا كولور اللي حبيتي، سواء في البلون سواء في الغوز، يعني لا كولور اللي تنجمي تكون عندك متوفره. ما عليا غير نقول لك ان شاء الله تكوني تبعتي المقادير وتسييها. سلام.